وكسر أغلال العقل لا يكون إلا بعودة الانفتاح على قرآن السماء المهجور. وقال الرسول: يا رب، إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله. السلام عليكم إخوتي وأخواتي ورحمة الله وبركاته. أصحبكم الليلة في رحلة جديدة على طريق التحرر من أغلال العقل، أفتتحها بالتوكل على الله سبحانه، وأسأله أن يرينا الحق حقا حتى نتبعه، ويرينا الباطل باطلا حتى نجتنبه، وأن لا يجعلهما علينا متشابهين فنتبع الهوى بغير هدى منه، ويجعلنا وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. يروى أن نبي هذه الأمة صلى الله عليه وآله قال: ستفترق أمتي على 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. فمن هي الفرقة الناجية؟ بعيداً عما يقوله العلماء في تصحيح الأحاديث ومعاييرهم قبولاً ورفضاً، وتصنيفهم للحديث إلى صحيح وحسن ومقبول وضعيف حسب الرواة وعدالتهم وضبطهم، لما يكتنف هذه الوسيلة في الحكم بالرفض أو القبول من عدم النزاهة، لغياب المعايير الموضوعية بسبب الميول المذهبية والمصالح السياسية. فمن يعد ثقة من الرواة عند فريق لأنه على مذهبهم، لا يعتد به عند الفريق الآخر لمخالفته لهم. فبعيداً عن ذلك كله، سنتناول نص الرواية وهو الأهم، وما نتج عنها من فهم وممارسات، ونحاكمها بمنطق القرآن الكريم والعقل والوقائع التاريخية، عملاً بقوله صلى الله عليه وآله: أيها الناس، ما جاءكم عني يوافق كتاب الله فأنا قلته، والذي يعني في مفهومه كثرة ما سينسب إليه من أقوال لم ينطق بها، فجعل معيار الصحة من عدمها موافقتها مع قول الحق سبحانه الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. الرواية في صيغتها العامة تقول: ستفترق أمتي على 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. فمن هي الفرقة الناجية؟ الشيعي يقول الشيعة، والسني يقول السنة، والزيدي والإسماعيلي والإباضي والصوفي والأحمدي كل يرى أنه الأحق بالجنة من غيره. بل لو أتينا إلى تفريعات الفرقة الواحدة لوجدنا الجواب نفسه عند كل تفريعة أنها هي وحدها الناجية والباقين إلى النار. فمقتضى التفرق يقود إلى هذا التوظيف السيء للحديث حتى لا تكاد تسلم منه فرقة أو جماعة. فجمال الدين الرازي من علماء الإمامية في كتاب تبصرة العوام في معرفة مقالات الأنام، وجعفر بن منصور اليمن من علماء الإسماعيلية في كتاب سرائر وأسرار النطقاء، والشهرستاني من علماء أهل السنة في كتاب الملل والنحل، كل واحد منهم اعتبر المذهب الذي ينتمي إليه هو المصداق للفرقة الناجية. لهذا تجد صيغا متعددة لحديث الفرقة الناجية، وكل فرقة تجر ما يناسب منها من هذه الصيغ إلى قرصها. لقد اعتمد كل فريق من الحديث الصيغة التي تصب في صالحه أو على الأقل في غير صالح خصمه، نصا أو تفسيرا، كتعليق أحد علماء الشيعة الماضين على صيغة: والذي نفس محمد بيده لتفترقن أمتي على 73
فواحدة في الجنة و72 في النار. قيل يا رسول الله من هم؟ قال الجماعة. علق بقوله فإن ظاهر السؤال عن الفرق التي تكون في النار، فقال الجماعة. وربما أوضح توظيف للرواية نجده في رواية سفيان الثوري عن المعتزلة: ستفترق أمتي على 70 فرقة أبرها وأتقاها الفئة المعتزلة. وكذلك اعتماد الشيعة صيغة أعظمها فتنة على أمتي قوم يقيسون الأمور برأيهم، لأنهم أي الشيعة لا يعتمدون القياس مصدرا للأحكام، بينما لا يرى السنة صحة هذه الصيغة من الحديث أصلا. ورغم اختلاف صيغ الرواية لكن معناها العام واحد، وهو أن فرقة واحدة فقط هي التي ستدخل الجنة، والفرق الأخرى ستدخل النار. فلو سلمنا أن هذا الحديث صدر من النبي صلى الله عليه وآله، فهل المعنى الذي ذهبت إليه الفرق هو المقصود منه؟ وهل يتوافق هذا الفهم مع القرآن الكريم وسيرة النبي العظيم صلى الله عليه وآله؟ لنأخذ أولا ما فهمته الفرق. الفرق فهمت أن واحدة منها هي في الجنة وأخواتها في النار، وهذا أنتج أولا ظن كل فرقة أنها المقصود بالجنة وأنهم أبناء الله وأحباؤه، وهذا يستدعي الظن بالطهارة والاصطفاء وتقديس الذات الطائفية، الاعتقاد بامتلاك الحق، عدم المراجعة وتقبل النقد والتخطئة، امتلاك صكوك الشفاعة والغفران، الانغلاق للاعتصام ضد ضلال الآخر. فهل هذه المفاهيم يقرها القرآن ويصادق عليها، أم العكس هو الصحيح؟ ثانيا، ظن كل فرقة أن باقي الفرق مصيرها إلى النار، وهذا معناه الفرق الأخرى باطلة العقيدة والعمل، نجسة كافرة، لا يتم تمكينها ولا التعاون معها لأنه تدعيم لباطلها. إذا أمكن دحرها وإذلالها فخير، لا يمكن الزواج منها إلا لهدايتها وتحويلها، وربما جاز السطو على كرامتها وحقوقها. فهل هذه أيضا مما يجوزه القرآن ويأمر به؟ فكل فرقة تظن أن النبي قصدها، وأنها المبشرة، وأنها الممثل الحصري والوحيد لله وللنبي ولأمته، والباقين نسخ زائفة من تفريخ الشيطان، ويوما ما سيتم إبادتهم وإزهاق باطلهم. ماذا أنتج هذا الفهم؟ سوء الظن بالجميع، الخصومات، التناحر، التمزق، الحروب، الانتفاخ المذهبي، التعصب، التحصن والانغلاق، الطعن في الآخر، التكفير، التنجيس، التقاطع، ابتلاع الدين لصالح المذهب، ابتلاع الأمة في فرقة، ابتلاع النبي في زعيم طائفة، ابتلاع رب العالمين في جماعة. والتساؤل المنطقي هنا: هل أن الله رب العالمين ودينه الذي جاء للناس كافة ونبيه الرحمة المهداة للعالمين هو بهذه الكيفية والضيق والنبذ والعنت؟ إذن النبي قال كلاما لأمته وجعلها تتنابذ وتتعالى على بعضها وتتكافر وتتحارب وتخالف تعاليم ربها وتعاليمه الأخرى بالألفة والوحدة وعدم التنازع وعدم التكافر، فالنبي ينقض بعضه. هذا مؤدى فهم الفرق لمعنى الحديث، فهل يتوافق مع القرآن الكريم؟ القرآن دعا الجميع إلى الاعتصام بحبل الله، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وأكد مرارا على أن الأمة واحدة،
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون، وذم التمزق والتناحر وتحويل الدين الجامع إلى مذاهب وفرق. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. وأقيموا الصلاة. إقامة الصلاة في القرآن ليست دائما دلالتها الشكل الشعائري، بل إقامتها هو إيجادها وإدامتها مع الله ومع عباده، لأن التفرق يجعل صلاتنا مع الله ومع الآخرين غير قائمة، أي يجعلنا غير متصلين لا بالله ولا ببعضنا كأعضاء أمة واحدة أخرجها الله تأمر أناس العالمين بالخير والمعروف، وهي متفاصلة متخاصمة متحاربة متكافرة. كما نهى القرآن الكريم عن التنازع الفئوي: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، بل أكد أن دين الله واحد بعث به أنبياءه إلى عباده ليقيموه ولا يتفرقوا فيه. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. إن دعوة القرآن إلى الوحدة لم تنحصر في المطالبة بها ضمن إطار خطابه العام، بل تجلت أكثر في آياته التي تحث على تمثل السلوكيات الفردية المؤلفة للقلوب والجامعة للكلمة، من التعاون على البر والتقوى، والتخاطب بالتي هي أحسن، ورد التحية بأحسن منها على الجميع، والتصالح والعفو والصفح وإفشاء السلام، ونصرة المظلوم كل مظلوم، ومؤازرة كل يتيم، والتصدق على كل فقير، وغيرها من أعمال البر والإحسان تجاه عيال الله أيا كانوا. وتنهى في الوقت نفسه عن كل ما يؤدي إلى التفرقة والنزاع من الحسد والغيبة وسوء الظن والهمز واللمز والسخرية والتنابز بالألقاب والخوض في أعراض الناس، لما لكل ذلك من آثار سلبية ومدمرة تعصف بوحدة الأمة وتهز كيانها وتماسكه. حصر الحق بفرقة لا يقره القرآن. إن التبشير بفرقة أنها تمثل الدين والأمة كما تقول المذاهب وفرقها بتسمياتها السنة والجماعة والطائفة المحقة، ونقيض دعوة القرآن في تلك أنها الجماعة، وفي هذه أنها المحقة. فليس في الفرق والمذاهب جماعة تساوي الأمة، ولا محقة تساوي الدين، وليس من فئة أو فرقة اللهم إلا بمعنى أناس متفرقين من كل ملة ومذهب، أو حزب إلا أن يكون الحزب الذي قال الله عنه أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون، وهو عالمي يسع أفراد الإنسانية من كل ملة ودين. فليس من فرقة أو مذهب أو ملة أو ديانة ستأتي يوم القيامة لتدخل الجنة ويهال الآخرون في النار. هذا ما ادعاه من ادعى نسبا مع الله، وقد أسقط الإسلام هذه الترهات، فليس بين الله وبين أحد نسب إلا العمل الصالح، ولا يجوز لأحد تمثيل الذات الإلهية أو تمثلها، بل وليس بين رسوله الكريم وبين الآخرين نسب، وليس هو أبا أحد بالخصوص دون الآخرين، وإنما النسبة إليه وأولى الناس به،
هم من أحسن اتباعه وطاعته وأحيا سنته القويمة وحمل لواءه لكل البشرية. لقد أزرى الله سبحانه بادعاء اليهود أن لهم الدار الآخرة خالصة من دون الناس، وادعاء الصفوة والفرقة الناجية حين جاءت كمثال على لسان بعض اليهود وبعض النصارى، وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى، فأجاب سبحانه: تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين، بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فأثبت سبحانه أنه سيدخل من اليهود والنصارى الجنة كما سيدخل من غير ملتهم كل من يسلم وجهه لله ويحسن العمل. وقالوا أيضا: نحن أبناء الله وأحباؤه، فرد سبحانه: قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. فأثبت عدم انتساب الخلق إليه، وأن العذاب على الذنوب يلزم كل الملل والطوائف، والمغفرة كذلك للجميع. وقالوا: لن تمسنا النار إلا أياما معدودة، فرد سبحانه: قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده، أم تقولون على الله ما لا تعلمون، بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. فأثبت دخول أفراد منهم الجنة وأفراد النار. وأولى بهذه العقيدة الفئوية عقيدة الفرقة الناجية أو الملة المحقة أو الطائفة المصطفاة أن تسمى بعقيدة الأماني أو عقدة الأماني، والتي خطأها سبحانه من ناحية أن الكون في فرقة أو جماعة معينة هو منجي، وأن الظن هذا ما هو إلا أماني غرور. فقال عز وجل: ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. كل هذه المزاعم وغيرها ردها سبحانه، وبضمنها المزاعم التي يقولها بعض أصحاب الفرق من الملة المحمدية المسلمة أنهم الفرقة الناجية والفرقة المحقة وغيرها، وتكفيرهم الآخرين وتبديعهم وإدخالهم النار، يضاهئون بها قول أسلافهم ممن ظنوا أنهم امتلكوا الحق كله وما للآخرين فيه من نصيب، متهافتين إلى شعار: ليست اليهود على شيء وليست النصارى على شيء. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. الحساب فردي وليس جماعيا. إن الحقيقة الغائبة عن تنظير أولئك في تعاملهم واعتقادهم برب العالمين جميعا، والذي هو ليس بطائفي ولا بقومي ولا يشغله سمع عن سمع ولا لسان عن لسان، جعلتهم بهذا الضيق، في حين أن حملة الأمر الإلهي من ملائكته يشهدون أن الله قائم بالقسط، ويقولون: ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. فغاب عن حذاق الطوائف أن حساب الله في مملكته الأخروية ليس قائما بالجملة والحشد، بل على التفصيل والإفراد. والخطأ الذي وقع فيه الفرقيون هو تأسيس الحساب الأخروي على الجماعات والفرق والانتماء إليها، لا على الانتماء لله ولقيم الخير المعيارية المودعة والأخرى المكتسبة. فليس سبحانه بالملول ليدين عباده يوم القيامة بالجملة، ولا يحابي أحدا أو طائفة، ولا يمكن لأحد الفرار من حكومته عز وجل ولو دخل تحت عباءة حبيبه محمد صلى الله عليه وآله.
لا فقط في أمته وجماعته، وأنه لا يفوته الفوت ولا يخدع عن جنته، ولا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها، ولا يظلم ربك أحدا ولا مثقال ذرة، ولا أوكل نفسا تجزي عن نفس شيئا، واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. فليس من حساب بالفئة أو بالجماعة أو بالملة أو بالكيل، وإنما يؤتى بنبي كل أمة وبكتابها لحسابها الخاص بها دون الأمم الأخرى، فيلزم كل فرد بالمنظومة القيمية التي وصلته أو بلغته وقصر في الوصول إليها من أمته أو جماعته، فيحاسب الله الناس على قدر ما أوتوا شخصيا فردا فردا، لا علاقة له بأخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه ولا بأي فرد في الأرض، فلكل منهم كتابه الخاص به، معياره علم الشخص بالخطأ والصواب أو تيسر حصوله على ذلك العلم، فلا يحاسب على ما جهل بقصوره، ولربما سجل له فيه العمل الحسن وسجل لدى آخر نفس العمل سيئا لتفاوت الثقافتين والبيئتين لديهما. وآيات الله الناطقة بهذا لا يصعب على قارئ القرآن أن يراها مبثوثة في الكتاب من أقصاه إلى أقصاه كثيرا حتى لا يصعب استقصاؤها. كل امرئ بما كسب رهين، وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه، ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. ولا تزر وازرة وزر أخرى، وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت، لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا، وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. والكثير مما لا يستقصى من آيات، وجامعها أن موازين الحساب وإدخال النار أو الجنة هو شأن ربوبي خاص فردي العلاقة بين الله وعبده، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. فليس من حساب للأمم والفرق بالجملة، وإنما للأفراد، بل أن حساب كل فرد إنما يوكل به نفسه. فآيات القرآن الكريم تدلل أنه حساب ذاتي، أي أن كل إنسان سيحاسب نفسه ويواجه شريط أعماله وسلوكياته وأفكاره مسجلة عليه من المخ أو الكتاب أو الغلاف الهالي المحيط به، عاكسا حياة الفرد في الدنيا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. الإيمان والعمل الصالح إن ضابط هذه الموازين الحسابية العام على كل فرد هو ما قدمه أو أخره من الخير والشر بأدق الوحدات الوزنية، وهو الوزن الذري. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. والخير والشر إشارة إلى الطبيعة النفسانية التي صدرت عنها الأعمال كمبتدأ داخلي، إذ أن الخير والشر لا يوجدان إلا في النفس فقط، وينعكسان بالإرادة إلى الخارج إما إساءة أو إحسانا. لذلك يمكن القول بعبارة أخرى أيضا أن الميزان هو الحسنات والسيئات كمنتهى خارجي،
وكنتيجة لشر النفس أو خيريتها، فميزان الأعمال هو نفسه كتاب الأعمال، كتاب الحسنات والسيئات المطبوع في كل شيء. وقد يدمج طرفا الميزانين أحيانا، ميزان الخير والشر كنية، وميزان الحسنات والسيئات كأعمال، فيذكران كميزان واحد جامع بمبتداه النفسي ومنتهاه العملي، فيقال عنه ميزان الذين آمنوا وعملوا الصالحات. إذ الإيمان هو ذلك الشعور الداخلي بحب الخير والكمال، وبرقابة داخلية قوية عليا تخوف من تنكب الخير إلى الشر والفساد، وتظل دائما معلقة صاحبها بتلك القوة المطلقة المهيمنة الغائبة الحاضرة، تمسكا واستلهاما وانجذابا، وهي المعروفة لدينا بالإله والرب. وكل قوم يعرفونها حسب ثقافتهم ومداركهم وبيئتهم. هذا الإيمان هو المحرك للعمل الصالح، وانعدامه هو الذي يطلق العقال لشرور النفس بالسيئات والظلم والمفاسد، لأنها نفس لم تؤمن بموئلية مثوبة، ولم تخف من مرجعية عقاب. إنه الإيمان بالإياب للحساب الذي قال تعالى أن ذلك له وعليه فقط، إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. لاحظ أننا نتكلم هنا عن ميزان النجاة في الآخرة، لا مقاييس التفاضل والدرجات في القرب والجنة وغيرها. فقد أكد سبحانه أن ميزان الإيمان والعمل الصالح فقط هو ميزان النجاة في الآخرة، لا غيره من موازين الأحزاب والفرق. فقال تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. فهي موازين لأن لكل فرد ميزانا خاصا به، ولكل نفس على حدة، ولأن النفس فقط مبعث الخير أو الشر، ومنها مصدر السوء أو الإحسان، الذي قلنا أنهما مدمجان في عبارة الذين آمنوا وعملوا الصالحات. فالحساب للنجاة من الخوف والحزن وحسن العاقبة إنما هو على الإيمان كعقيدة تستدعي الخير، وعلى ما صدر عنها من عمل حسن أو عكس ذلك. وهذا هو ميزان القسط المناسب لكل الأمم والأديان والملل والمذاهب. وإلا سيدخل أناس الجنة لأنهم ورثوا الدين الصحيح المفترض مع كونهم أشرارا، وسيدخل أناس النار لأنهم ورثوا عقائدهم الناقصة أو الخاطئة عن آبائهم مع كونهم أخيارا. وهذا عين الظلم، وأحد تمظهرات العلاقة النسبية المنفية بين الله والبشر. بل الإيمان بالرب كمبدئ ومعيد ليجازي على الخير والشر، ثم عمل الصالح والحسن من الأعمال، ذلك هو الميزان القسط لكل نفس بحسب ما فهمت وأدركت من خير أو شر. وهذا يستبين في قوله تعالى: إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط. فالقسط أو ميزان القسط ينصب على قراءة بواعث الخير النابعة لا محالة عن إيمان الفرد بمخلوقيته بدءا، والإعادة للمجازات آخرا، ثم يتجه لقراءة مقدار مخرجاتها من السعي الإنساني في العمل الصالح المتنوع. وللحديث بقية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر أغلال العقل لا يكون إلا بعودة الانفتاح على قرآن السماء المهجور. وقال الرسول: يا رب
إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.